مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ تعالوا نشوف اليوم مرتي شو حاطط لي على الشغل. غمضوا عيونكم. مع رز، نشوف شو الثاني. والله الريحة شكلها تمام. شيش بوراك. شو هالدلال هذا؟ شو هالدلال؟ والله لا في بعده ولا قبله. لا شو بدها؟ بدها شطة تاباسكو. في شطة كمان، ها شطة. ومندوق، بسم الله. والله والله شيء رائع، شيء مرتب على الاخر. واسفاه تخلص. شوفوا لي علمي، والله حرام تخلص الاكله، حرام، مستمتع فيها. انا اذا رح ضل هيك عم باكل بالسيارة وهيك نظامي رح يطلعوني من الشغل، نظامي. ماشي ظريف كتير. وهلا هيك بنكون خلصنا العشاء، طلعنا العشاء شيش برك ومش الحال، بس في شي تاني هلا بنشوف شو هو. حفريات، يا سلام لك يا عمي، هذا الحكي، هذا الحكي الاصلي. هات شو بس، انا بنشوف هات شو. قطايف بقشطة وعصافريات بقشطة. لك يا سلام على الدلال. هذا الحكي، هذا الحكي. دول اكيد في القطر، بس بنحط لها شوي مشان شو؟ مشان الدعم. سيدي تعال نبلش بالقطايفات، اورجيكم اياها. بسم الله. شي رهيب، كأنه عاملتهم بقشطة وجبنة، بس شي ظريف على الآخر. والله شي ناهي، والله شي منهنه على الآخر ومنغنغ على الآخر. بلقمة، لقمة وحدة ما أحلاها. شيش برك اليوم كانت رهيبة رهيبة، كانت كثير طيبة. اليوم هيك أنا ما عاد أقدر، عن جد ما عاد أقدر. نكون خلصنا اليوم، يعطيكم ألف عافية.